اكتب الحضور. يعني حمود الغالي، يعني العريس، وبعد حمودي العيون كنوش، العيون احلى سلام. اكيد الغالي. العيون حجي علي، ويبقى حجي علي على عين عراس. هذا عيون حجي. العيون اهل بغداد يا حبيبي، العيون المصور الغالي، وبعد المصور.